عارفه بزاف منكم كيحماقوا عليه وما عرفتش علاش، وبزاف منكم كتقولوا لي ما تهضريش عليه وما عرفتش علاش. شفت 4 millions de vues قلت ندخل نشوف. كنحاول نلقى ليه عذر شنو طرا. Je pense que هذاك من الناس اللي عيط لهم دي جي فان منين خرج سعد المجرد من الحبس، عيط ليه حتى هو دي جي فان قال ليه الو، لا ما تقولها ليش اخاي، كيفاش خرج، علاش خرج، ما كملش معاه الهضرة bien sûr شنو طرا ليه، تقادا ليه ال solde ويخرج كالهبيل في نصاصات الليل، ضرب وجل خرج ليه داك الكليب. هذا هو الشرح الوحيد. اويلي الكليب كله القافيه ديالو بالعا، خليتي الحروف الجميلة كامل والقافيه ديال العا بدك دكع كدكع باش كتكبكع كدكع. انا ملي شفت الكليب قلبي تقلع، بديت نتقرع ولا نتبوع. عرفتكم دابا غتقولوا يا الغمزه، هو اصلا الغمزه راه تحرش، تحرش لا ماشي تحرش، تحرش لا ماشي تحرش. خليو الجمعيات النسائية ديال المغرب يقولوا واش الغمزه تحرش ولا ماشي تحرش. البنت في حي شعبي، بنت غاده بالخبز ديالها، جا جمع لها هو وصحابو كاملين، تحرش جماعي، كيقول لها الفورما ولا taille normal. انا قلت علاش ما صلاتهاش مع ابوه، في الاخر عرفناها بولنديه، ملي سولو بوصفيحه بولنديه ملي جبتوها قال لها حكا راه جابها المخرج، يعني هذيك خيتي غير صاحبه المخرج. اجي هي القضية فيها مخرج؟ اوه كملتوها مشيتي عندها نتايا وصحابك تحرش جماعي باش تقول ليها فورما ولا taille normal، ما خرجي معايا، دات لك مشيتي درتي les mèches ديك الزعيبيطه ديالك. اجي نقول لك انت راه 4 الملايين ديال البراغش تفرجوا فيك، ودوك 4 الملايين كاملين غيديروا معاك، ومنهم خويا اللي داك النهار مشى دار الجيل الزعيبيطه ديالو ودار ليه ال lisseur ديالي، مشى فيها ال lisseur مشات فيها الزعيبيطه، ودابا les mèches شحال هذيك كنت كنخبي عليه السيشوارات و les lisseurs، دابا نولي نخبي عليه حتى les produits والصباغه les mèches. وكون بغاتك ب les mèches قالت لك لا. مشيتي عند واحد الشارف اللي لا محل له من الاعراب، مبتسم وضاحك، ما عرفتش علاش منين شفتو ومنين شفتهم كلهم تابعينو كيجريو وهو راكب في vélo فرحان وهما كيجريو وهو ضاحك، راسي وقف ويتخدم لي ديك الاشهار ديال صالح عمي صالح ني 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 هل عندكم ملعقة ني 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 ني. رجعت واني الفيديو شحال من مرة كنت كندوزو ونعاود ندوزو لحقاش كنت كنزهق. بعض المرات كتجي واحد الموسيقى ديال ديك ديال الراي، خصك تقلب على شي موت تبدا تشرط، oui حتى الا ما عندكش الهم كيتزاد لك oui شرط oui. المهم داك الشارف apparemment مشى قال لي لبس مزيان وكلشي وما لاحظتوش، ولا كيلبس التسبيح وكلشي، شتي من هنايا ل troisième راسو لقدام غينساو البراش اللي جايين التسبيح راه كنسبحو به، يوليو كلهم مدلين على فوق فوق. هادي بسبب سعد، وسعد لا دارها جات معاه حتى كتلبس بحال، المهم ماشي مشكل ما نهضروش عليه. انا سعد عمرني ما هضرت عليه، وسعد مجرد ما عمرني ما نهضر عليه، انا ما خايفاش عليه. واش دخلت عليكم بالله اللي مدوز 10 سنين ديال الغربة في ميريكان غتغلبوا 7 شهور ديال الحبس في فرنسا. المهم حتى واحد ما يوصل ليه، والاغاني ديالو خرجوا برا المغرب، خليهم يتراكلوا بيناتهم ويتقابزوا وشي يعيط على شي. مشى ملي قال لي داك الشيء خصك تعلم تشطح، تعلم يشطح، حيت كلشي البنات ملي كيبغيو يتصيدوا خصهم ملي كيبغيو زعما يتصيدوا باوي، حيت هو كيقلب يصيدها، هي هذيك صيدني نصيدك. هو اصلا الكليب كيعلم الجيل الصاعد كيفاش تصيد الشرن، كيفاش تصيد البنات اللي ما كيفهموش العربية. طبعا المهم مشى تعلم شطح وكلشي ولبس داك الحوايج وكلشي، وتا اللبسه اللي لبسها كتشبه ديك اللبسه اللي لبسها سعد من خرج من الحبس. المهم ماشي مشكل ماشي مشكل ماشي مشكل. المهم خرج مشى ودار ديك ستاك ماك ستاك ماك، وفي الاخر قبلات عليه ومن الجلابه ولات من غير هدوم. ماشي مشكل بولنديه، عندك الزهر العفريته بولنديه. المهم خرجت من غير هدوم وكلشي، وفي الاخر كلت معاها الخبز. هي دابا انا الا بغيت شي واحد خاصني ندير ليه ال casting، ندير لهم القعدة وندير لهم الصالصه وندير لهم، وبيني وبينكم لقيت واحد انا غنوريه لكم، شوفوه. مزيان. شتي انا هذا ما ناكلش معاه غير الخبز، نصوم والله تنصوم، عجبوا ليا.